دوك نزيد ندير، دوك نزيد ندير، ما تخافوش، يلا. كمل تحوس هنا بس. شوف، bon، هذا الشيء اللي رانا نديرو فيه واش بإرادتي انا، راه تحت اشراف الاب تاعه، تحت الاشراف تاع الاخ تاعه. وعند الله تلتقي الخصوم. هما هذا الاقرب يقولوا انت هوينا وكل شيء. تقول لا تضحك. هذيك الضحكة تاع القهر هذه. وعند الله تلتقي الخصوم. اي انسان اللي يعرفني وهدر ولا اللي ما يعرفنيش، عند الله تلتقي الخصوم. ونموتوا كاع، ما كاش فينا واحد في الدنيا هذه يبقى عايش. وها خويا اللي راكم تقولوا بلي عندنا ورث بيناتنا، ما عندنا حتى ورث. زيد خويا، تفضل الكلمة. انا طبعا. والله انا راه خويا معايا هكذا، راني حشمان بزاف بزاف، كي قوة الهضرة، كي قوة الهضرة، قوة الهضرة. خويا هذا انا ربيته وانا كذا، هو يبكي معايا، بس راه خلينا نهضر. ما عنديش مشكل، مش انت اللي درتها، ماشي انت، والله ما كنت على بالي بك، على بالي بك. نحن نردوا. ان شاء الله ربي نلقاو. ان شاء الله. ماشي مشكلة بيني خويا، ماشي مشكلة. الله يا ربي نلقاو يا رب. ماشي مشكلة. عندك. وين؟ روح شاش شاش. انا والله غير راني نخدم في هذه الخدمة وراني حشمان، قسما بالله انا راني حشمان. ما تحشمش، ما تحشمش. إيه، كيما نقولوا. ما تحشمش، مازال نديك البلايص اللي ما على بالكش بيهم، انا نديكم ليهم، انا نديكم البلايص اللي ما على بالكمش بيهم. ان شاء الله خليها، خليها على خير وعلى خير ان شاء الله، ان شاء الله. والله انا قبيلة قالوا لي انا نعيط لك راني كتبت. ربي خلاص، عيطت واحد يعيط.